همام حيفن، ما تجيب لنا راية؟ العالم كلها علقت، بقينا بس احنا. شنو احنا من جماعة يزيد؟ صار يوم، هسه راح اروح للسوق اجيب لكم وحدة. اكلك يمه، متى نفتح موكب بالباب؟ شو وقت تحضرين الاكل؟ صار اليوم العصر افتح لكم اياه. شوف ذولاك حماي، شو حماي اللي مسوين موكب. هاي نويرة متطورة، صارت تسوي مواكب. اهو ذيك عمته هي وجهالها هسه ياكلون الاخضر واليابس. شلونك يما، شخبارك؟ اليوم جينا انا وزعاطيطي نتعشى ياكم، بعد شوية سعود يجي ورانا. هذا بيت يما، نورتوا البيت، بيت بيتك وقت ما جيتوا. هاولك نويرة صايرة متطورة تسوي المواكب. اي لا عاد ايش عبالك؟ عبالك مثلك مقضيتها اكل ونوم. يلا يلا حضرينا العشاء الزين. اي سعود، شلونك؟ شخبارك؟ شلون الشغل؟ اوه شغل ماكو، قاعدين وساكت. لك تعال وين اخذت سونيا؟ ولك تعال. يم. يما يما، ذولا ولاد عمتي سنيوة اخذوا صينية ومشوا. اهو ذولا جهال سنيوة، حتى على الموكب لحقوكم، صارهم يومين يمنا، والله ملينا من عندهم. ادري مرة ما عندها احساس. هاول شنو يا باقت عينيك؟ وبعدين اني قابل قاعدة ببيتك؟ ترى قاعدة اني ببيت امي. اي والله ملينا، هما جهال الجهال لو جنون. ولك احترمي نفسك، هذا بيت امي وش وقت ما اريد اجي. والكان فضحتنا، اصوات كان بالشارع، ما تبطلن هذا المناقر.